Ah, which Yeah. one? I'm going to see like two or three of them because there is like five. Yeah. Voilà, هاوليك وين راني ساكن. هذا تحب دير ال tour نظافة. هذا وجاي معايا ال waterfall. Yeah, good, yeah. So هاي الجلدة اللي هنا. ها وين راح نديكم. Voilà الحبايب، السلام عليكم. $1 الدخله ماشي حاجه. Oh, thank you, hello. Hello. For what? One person, yeah, thank you, bye bye. هاي تمانتي دوك ندخلكم، رانا هايلك. هذا هو معايا، يسكن معايا في l'hôtel. So okay, we go now. Yeah. هاو حبيبي اللي هو معايا، يسكن معايا، انا سارين كيف كيف. Cheers, peace. Voilà الحبايب، هنا دوكا هذا وين لحقنا. Bon، هذا هنا وين يبدا، mais دوك نحبطكم من تحت. صح، كي نشوفوه من تحت ماشي كي نشوفوه من الفوق. À peu près نوريكم كيفاش دايرين الجنينه، كيفاش دايرين. Ça va, ça va، لاباس. Voilà الحبايب، رانا من الفوق. هذا دوك رحنا شريت، قلت له امشي نعرضك على، قال لي لا لا، قلت له اروح نعرضك. شرينا، هاك تشوفوا ال waterfall كشاو يسيل من هيك. شرينا هذا jus de banane مخلط بالمانجو، ومن بعد هذيك المراه اللي بعثت لنا الاخر واش قالت لي؟ قالت لي وليدك؟ قلت لها اه. ومن بعد كي خرجنا، bon، أنا باين هو باين jeune مصغر كدا، بصح ما درتش في بالي هذا شحال في عمره، ما سقسيتو، ما حبيت نفهم، شفتو jeune وخلاص، لا علينا. هو كان يحوس يروح مع كاش واحد وانا ça m'arrange، فهم. Bon، هو عنده moto تاعو وانا moto تاعي، بال GPS دوكا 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 جبناها. هي واش قالت لي؟ قالت لي وليدك؟ قلت لها اه. ومن بعد سقسيتو، قلت له شحال في عمرك؟ قال لي 20 سنه. قلت له وليدي كبير عليك ب5 سنين. قلت له وليدي وقريب يدير 26 سنه. قال لي او. ومن بعد قال لي شحال في عمرك؟ قال لي 40 سنه. قلت له لا لا. قلت له كيفاه 40 سنه؟ قلت له في عمري 50 سنه. قال لي وشنو؟ قلت له 50 سنه. قال لي قد بابا، باباه كبير عليا ب6 شهور، 69 باباه. يا هي، قلت له ما راك وليدي نتايا، ما تكثرش الهضره. قال لي okay, dad, dad محسوب بابا، كيما نقولوا بابا بالانجليزي. قلت له ما تعيطليش dad، عيط لي حسن. قال لي okay, dad. بصح ناس ملاح الماني. شوفوا الطريق كيفاش دوكا دوكا دوكا. هاو السياح جاي وانا لازم نسيفي ال batterie. Voilà. Hi ma'am. Hello. How you doing? Great. How are you? Good, good. Beautiful day. Thank you so much. You're welcome. تسحق يديك في زوج. Waterfall في غابة، كاين واحد الخمسة على كل حال. Bon، دوك سي نزيد نديكم كاش واحد اخر. راكو تشوفوا الحبايب هنا السور، كاين الفوعة والحنوشة. شوفوا الطريق قدامنا كاين والو، الشجر، العروق تاع الشجر، الظلمة، مش عارف ياكو تشوفوا. غاشي رايح غاشي جاي هيك باش تعاود تحبط تزلق الحالة هكذا. ولا دوك زوج كوار des Français ولا غير هما شدوا عليا الكاميرا، لو كان طيح ليا l'équipe. ان شاء الله خير، سلامات على كل حال. ها هو هنا لازم ال GoPro، بصح ما عنديش ال bras تاع ال GoPro، ما جبتوش يا نسيتو في هوتشي مان سيتي. جي لهنايا الحبايب. Bon، هاي ناس لتحت هكذا. او الطين الزليق لهنا، basket عندي 3 ايام ملي شريتها ولات marron. او هبط منا، طلع منا، طاك طاك. هاي اليكس، والله العظيم غير danger يا الحبايب. اسمع، danger كي يدك شاده كاميرا تاعي ثقيلة اخو. هلا ها وين رانا الحبايب، هاي ها وين رانا. بلاصة تاع سياح، غابة. هذا ما مانيش عارف شكون هذه، مرت بودا ولا بنته ولا مانيش عارف. هاي يدي ولات معمرة بالطين. هنا باش تعقب لازم يديك، وراك تشوفوا الماء يلحق حتى لهنايا. يعني خايف على الكاميرا ديالي، بصح انا ماشي متيقن. انا بال GoPro في الارض نصور بال GoPro، وين كاين الماء نصور بالكاميرا. ايه واش دير الخيرينو. انا ماشي كي تنفح لي نصور بال GoPro نخدم غير بال GoPro، كي تنفح لي بالكاميرا بالكاميرا. هذه هي. هالك انا جبتكم حتى لتحت، شوفوها. voilà، اللي يصور يصور، اللي يعوم يعوم. عينا ولا غير عينا، mais رياضة مليح. شتو يا خو، شتو الحوت واش جاب، شتو الحبايب. خصنا نوري لكم هذا واش جاب الحوت. دوك طلعها دوكا مرة طيحش. هاوليك والله ماني ذا ماشي غير ال waterfall او الصياد ولا هنا. هذا كيف شفتوا الشرشر ديالهم واش فيه. ويضحك ويضحك، شاف الكاميرا ويضحك. شوفوا الحوت هاك شيطان، شوفوا كيفاش تزغد، شوفوا شو جبت فيهم. الله يبارك. دوك طلعها شفتو من بعيد يا ما دابا الضحك زدبت له. عرفوا واش قاعد الحوت هذا؟ عمري ما شفتو، عمري ما كليتو، ماشي عمري ما كليتو، عمري ما شفتو. be careful be careful. او تو تحبط لك تحت الخدمة كاع اللي تخدم تروح لك. هاو جا بايو this ارميها صغيرة قتلو. حب يزيد يرميها، بصح هو مازال الحوت لداخل. والله غير مازال الحوت وحب يرميها بها بالحوت. لا وحده والله غير راحت و normal. مقرمد هاد الصياد هذا، والله غير زوج راحوا له. voilà الحبايب، كنا في ال Elephant Waterfall، دوك جينا لهذا ال Tiger Waterfall، راه مغلوق pour travaux يا. راكو تسمعوا في الماء. bon خلاني غير ندخل منا بلعتو شوية كدا كدا كدا، خلاني واحد ما يسعى، كاين غير انا وهذا اليكس اللي ساكن معايا في الفندق. bon نقدر نوريكم غير شوية برك. Bon بايت لهنا اليوم في الليل، بالك نزيد غدوه في الليل ونديكم معايا بلاصة واحدة اخرى. Village هذا عجبني بزاف والله ما شاء الله. Bon الطرقان جاب لي ربي فرنسا خدمتهم c'est sûr، بصح زادوا هما كملوا الديور الفيلات كدا، داروا عفايس ماشي غير بنيان تاع فرنسا. Voilà. هذه الدرجة الأخرانية. وهنايا كاع هنا في l'Asie مجميع شرشار، مجميع شلاله هكذايا كاين الحوت. مانيش عارف انا الحوت الا هما يرميوه لداخل ولا من عند ربي، مانيش عارف. هم كاتبينها dangerous area هيك. OK الحبايب، جاب لي ربي خلاص دراهمكم في الشلاله هذه. هم même les papillons يطيروا هم. هذاك سماوها ال tiger، tiger محسوب ال tigre. ال tigre هذا قد منه. قد منه. Voilà الحبايب، انا جبتكم ال tiger moi déjà كنت رايح والله غير كنت مولي كي شفت ال plaque بلي مغلوقه وكذا. بعد شفت ال sécurité قلت له voilà، طب قال لي مغلوقه. بلعتو شوية قال لي، قلت له غير ما نحبطش لتحت، قلت له غير من الفوق برك. قال لي هاي روح، قلت له يعطيك الصحة. بداو دايرين له شغل دار، دخل منا بير الله يبارك.